إلى متى راح تبقى قاعد هنا؟ ما عندك نية تطلع وتخلصنا منك؟ شلون يعني؟ هذا بيتي. بيتك؟ هذا بيتنا، أنت مجرد حمل زايد. كافي دلال، كبرت واعتمد على نفسك. بابا، أنا وين أروح؟ مو شغلي وين تروح. من ماتت أمي ما بقى إلي غير هذا المكان. لا تجيب طريها، إحنا مو مجبورين نتحملك. كل يوم مشاكل، جاي تخنقنا وياك. أنا ساكت طول الوقت. اطلع، ما أريد أشوفك بهالبيت بعد. تطردني من بيت أمي؟ إيه، مرتاح منك. ولا واحد فكر شلون راح أعيش. أطلع. بس باب وانسد. لا، دنيتي كلها انطفت من ذاك الصوت. قال لي اطلع، حسيت روحي انقصفت. مو غريب الشارع، بس الغربة صارت بيا. من أبويه اللي سندي صار أول واحد يغسي علي. كنت أحسبه ظهري لي، لو تميل الدنيا ألوذ بيه، من إيده ومن حكيه. لا دمعة تنشاف مني ولا صوتي يطلع أنين، بس داخلي ألف وجع يصرخ ويموت بكل حين. ما ضعت من درب، بس أنا ضيعوني ناس كنت أحسبهم أمن. هلا بيكم، إذا عجبكم الفيديو لا تنسون اللايك والاشتراك بالقناة حتى يوصلكم كل جديد، وانتظرونا بحلقة جديدة. باي باي.